السلام عليكم. فيسبوك راه ملايم أمة، أو بالأحرى كاع العالم، الصغير ومنهم الكبير، منهم العاقل ومنهم القبيح وحتى المهبول. الفيسبوك كلمة إنجليزية، بالعربية كتاب الوجوه. What will we do when we get old? Will we walk down the same road? في الفيسبوك كاين اللي يبلوكيك بلا سبه، وكاين اللي يكرهك بصح هو jamais شافك، كاين اللي يدابز على j'aime، ça dépend mode قتيله. نبدو بالاسماوات يحيروني. Bon، كاين اللي مزوقه كيما هاك، كاين اللي داير اسمه احمد ياسين امجد. هذا بغى يعاندهم، شوفوا اش دار. وكاين اسماوات ما خطروليش في راسي كيما هذا، درات باينه، دراتها كرشي. كاين اللي دير فوتو تاع وحده دايره كيما هاك. وهي في الحقيقه دايره كيما هاك. وكاين اللي تدخل جوجل تلقى فوتو تشبه لها من البعيد، ديرها photo de couverture وتقول لهم une belle journée. انا اللي تكرهني المعانده، واحد يدير statut الناس شا دير؟ كرشي كرشي oui كرشي ورا التليفون سيلفي، جيب لي بزاف les j'aime، جا نكتب une belle journée avec caca. اللي دخل في النهار 48 فوتو يقول لك راني درت لك j'aime، ايا دير لي كيما درت لك، كاع presque كيف كيف. وكون ما ديرلاش على بالك شي يدير لك. هذه كرهت حياتي، كرهت حياتي كاع ما دخلتش من وين تتصور في الفيسبوك. سيلفي شافها، راني كره حياتي. كتلتني كي شهرت كلمة à la bien، واحد متصور موراه جبل تاع زبل كاتب à la bien، كاتب بيبيس يمدقدق مع صحابه مريحين l'arrière كارين حياتهم، كاتبين à la bien. المعنى الحقيقي تاع كلمة à la bien هايل. نحكوا شوية على les taupes. كاين اللي تتصور تخبط فلاش مع المراية ما تعرفها لا شابة ولا ماشي شابة، وكاين اللي تتصور غير في النص. خلعتني وحده مصوره كرعيها دايرين عليها 2000 j'aime، راحه قدن هاك في الفوطو يبان غير قدن هاك. لا يخلف على غوتخيكا. نصيحة للفتيات الفيسبوكيات بالغوتخيكا، كاين اللي سنيها صفرين يقولوا بيضين، واللي شعرها كريد يقول رطب. ما تنساوش suivez-moi على page Facebook et ma chaîne YouTube. اذا عجبكم la vidéo بارطاجيوه، اذا ما عجبكمش ثاني بارطاجيوه، بالك يعجب اصحابكم، انت وحيد عليهم بلي ما عجبهمش. سبحان الله، كاين صوالح bizarres متغطين بليزار غوتخيكا.